قال عبدة بن الطبيب هالحبل خولة بعد الهجر موصول أمنت عنها بعيد الدار مشغول حلت خويلة في دار مجاورة أهل المدائن فيها الديك والفيل يقارعون رؤوس العجم ضاحية منهم فوارس لا عزل ولا ميل فخامر القلب من ترجيع ذكرتها رس لطيف ورهن منك مكبول رس كرس أخي الحمى إذا غبرت يوما تأوبه منها عقابيل وللأحبة أيام تذكرها وللنوا قبل يوم البين تأويل إن التي ضربت بيتا مهاجرة بكوفة الجند غالت ودهغول فعد عنها ولا تشغلك عن عمل إن الصبابة بعد الشيب تضليل بجسرة كعلى تلقين دوسرة فيها على الأين إرقال وتبغيل عنس تشير بقنوان إذا زجرت من خصبة بقيت فيها شماليل قراء مقذوفة بالنحض يشعفها فرط المراحي إذا كل المراسيل وما يزال لها شأو يوقره محرف من سيور الغرف مجدول إذا تجاهد سير القوم في شرك كأنه شطب بالسرو مرمول نهج ترى حوله بيض القطى قبصا كأنه بالأفاحيص الحواجيل حواجيل ملئت زيتا مجردة ليست عليهن من خوص سواجيل وقل ما في أساق القوم فانجرد وفي الأداوة بقيات صلاصيل والعيس تدلك دلكا عند خائرها ينحزن من بين محجون ومركول ومسجيات بأوكار محملة شوارهن خلال القوم محمول تهدي الركاب سلوف غير غافلة إذا توقدت الحزان والميل رعشاء تنهض بالذفرى مواكبة في مرفقيها عن الدفين تفتيل عيهمة ينتحي في الأرض من سيمها كمن تحى في أديم الصرف إزميل تخدي به قدما طورا وترجعه فحده من ولاف القبض مفلول ترى الحصامش فترا عن مناسمها كما تجلجل بالوغل الغرابيل كأنها يوم ورد القوم خامسة مسافر أشعب الروقين مكحول مجتاب نصع جديد فوق نقبته وللقوائم من خال سراويل مسفع الوجه في أرساغه خدم وفوق ذاك إلى الكعبين تحجيل بكره قانص يسعى بأكلبه كأنه من صلاء الشمس مملول يأوي إلى سلفع شعث أعارية في حجرها التولب كالقرد مهزول يشلي ضواري أشباها مجوعة فليس منها إذا مكن تهليل يتبعن أشعث كالسرحان منصالتا له عليه النقيد الرمح تمهيل فضمهن قليلا ثم هاجبها سفع بآذانها شين وتنكيل فاستثبت الروع في إنسان صادقة لم تجري من رمد فيها الملاميل فانصع وانصعن يهفو كلها سادق كأنهن من الضمر المزاجيل فاهتز ينفوذ مدرأيين قد عتق مخاوس غمرات الموت مخذول شروى شبيهين مكروبا كعوبهما في الجنبتين وفي الأطراف تأسيل كلاهما يبتغي نهك القتال به إن السلاح غدات الروع محمول يخالص الطعن إشياغا على دهش بسلهب سخنه في الشأن ممطول حتى إذا مض ضعنا في جواشنها وروقه من دم الأجواف معلول ولا وصرعن في حيث التبسن به مضرجات بأجراح ومقتول كأنه بعدما جد النجاء به سيف جلامتناه الأصناع مسلول مستقبل الريح يهفو وهو مبترق لسانه عن شمال الشدق معدول يخفي التراب بأظلاف ثمانية في أربع مسهن الأرض تحليل مردفات على أطرافها زمع كأنها بالعجيات الثآليل له جنابان من نقع يثوره ففرجه من حصى المعزاء مكلول ومنهل أجن في جمه بعر مما تساق إليه الريح مجلول كأنه في دلاء القوم إذ نهزوا حم على ودك في القدر مجمول أوردته القوم قدرانا نعاس بهم فقلت إذ نهلوا من جمه قيل حد الظهيرة حتى ترحلوا أصلا إن السقاء له رم وتبليل لما وردنا رفعنا ظل أردية وفار باللحم للقوم المراجيل وردا وأشقر لم ينهئه طابخه ما غير الغلي منه فهو مأكول ثم تقمنا إلى جرد مسومة أعرافهن لأيدينا مناديل ثم ارتحلنا على عيس مخدمة يجير واكعها مرن وتنعيل يد لحنا بالماء في وفر مخربة منها حقائب ركبان ومعدول نرجو فواضل رب سيبه حسن وكل خير لديه فهو مقبول رب حبان بأموال مخولة وكل شيء حباه الله تخويل والمرء ساع لأمر ليس يدركه والعيش شح وإشفاق وتأميل وعازب جده الوسمي في صفر تسر الذهاب عليه فهو مبول ولم تسمع به صوتا فيفزعها أوابد الربد والعين المطافيل كأن أطفال خيطان نعام به بهم مخالطه الحفان والحول أفزعت منه حوشا وهي ساكنة كأنها نعام في الصبح مشلول بساهم الوجه كالسرحان منصالت طرف تكامل فيه الحسن والطول خاض الطريقة عريان قوائمه قد شفه من ركوب البرد تذبيل كأن قرحته إذ قام معتدلا شعب يلوح بالحناء مغسول إذا أبس به في الألف برزه عج مركبة فيها براطيل يغلو بهن ويثني وهو مقتدر في كفتهن إذا استرغبنا تعجيل وقد غدوت وقرن الشمس منفتق ودونه من سواد الليل تجليل إذا شرف الديك يدعو بعض أسرته لدى الصباح وهم قوم معازيل إلى التجار فأعدان بلذته رخ الإزار كصدر السيف مشمول خرق يجد إذا ما الأمر جد به مخالط له واللذات ضليل حتى اتكأن على فرش يزينها من جيد الرقم أزواج تهاويل فيها الدجاج وفيها الأسد مخدرة من كل شيء يرى فيها تماثيل في كعبة شادها بان وزينها فيها ذبال يضيء الليل مفتول لنا أصيص كجذم الحوض هدماه وطء العراك لديه الزق مغلول والكوب أزهر معصوب بقلته فوق السياع من الريحان إكليل مبرد بمزاج الماء بينهما حب كجوز حمار الوحش مبزول والكوب ملآن طاف فوقه زبد وطابق الكبش في السفود مخلول يسعى به منصف عجلان منتطق فوق الخوان وفي الصاع التوابيل ثم اصطبحت كميتا قرففا أنفا من طيب الراح واللذات تعليل صرفا مزاجا وأحيانا يعللنا شعر كمذهبة السمان محمول تذري حواشيه جيداء آنسة في صونها لسماع الشرب ترتيل تغدو علينا تلهينا ونصفدها تلقى البرود عليها والسرابيل ترجمة نانسي قنقر